اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بصحة وبسلامة. وحشوني من الفيديو اللي فات. ايه رأيكم بقى في الكبدة العظمة ديت؟ بالكبده بالرده بجد تحفه. بصوا كده، مقرمشه من بره وطريه من جوه، بجد تحفه. مع شويه بقى سلطه خضراء، مع شويه مكرونه محمرين كده، زي ما بتحبوا بقى جنبها مكرونه او رز او اي حاجه تحبوها جنبها. هي حتى لو هتتاكل كده حبيب قلبي بالعيش كده والسلطه، بتبقى الله على الجمال. طعمها جميل جدا وتحفه، وطريقتها سهله وبسيطه وما خدتش مننا وقت خالص. بوريكم الله، طعمها جميل جدا. جربوها بقى بالطريقه ديت وبجد هتعجبكم. حاجه كده مشرفه وحاجه سريعه، ما خدتش مننا وقت خالص، وحاجه بجد عسل. تستاهل بقى منكم لايكات حبايب قلبي، وتشجعونا وتعملوا لنا شير للفيديو عشان يوصل لكم كل ما هو جديد. حبايبي بقى نسمي كده بالرحمن ونخش على الوصفه بتاعتنا الجميله. بسم الله الرحمن الرحيم. معايا كيلو بقى من الكبده كده، الشرايح كده، او الكبده البانيه زي ما عامله كده زي البانيه. المقادير بتاعتها سهله خالص. معايا ميه بصل، معايا كوبايه من ميه البصل، معايا نص معلقه من الثوم المفروم. المقادير بقى سهله وبسيطه. توم بودر، بصل بودر، ملح، فلفل اسمر، كمون، كزبره، بس كده. هننزل بقى بالميه البصل دي زي ما انتم شايفين حبايب قلبي، مع الثوم مع التوابل، وهنقلب بقى الخليط كله ده مع بعضه زي ما انتم شايفين كده حبايب قلبي. المحلول ده بجد جميل جدا، بيدي الطعم جميل جدا للكبده حبايب قلبي. جربوها بالطريقه دي بجد هتعجبكم قوي. واكتبوا لي بقى في الكومنتات وايه رايكم. هننزل بقى بشرايح الكبده الجميله ديت حبايب قلبي، هنحطها بقى كلها كده في قلب المحلول ده او في التتبيله الجميله ديت، وهنركنها بقى كده. نكمل بقى بقيه الوصفه بتاعتنا. زي ما انتم شايفين كده حبيب قلبي، معايا رده ناعمه وجايباها من عند العطار. زي ما انتم شايفين كده حبيب قلبي، معلقه كبيره او معلقه ونص من الفيجيتار، معلقتين كبار من الدقيق. التوابل اللي انا حطيتها في الكبده حبيب قلبي: الثوم بودر، البصل بودر، الملح، الكمون، الكزبره، الفلفل الاسمر. وهنقلب بقى الخليط ده كله مع بعضه كده حبيب قلبي زي ما انتم شايفين. بيدينا بقى كفر جميل كده للكبده، وقرمشه جميله للفيجيتار، بتدينا القرمشه الجميله ديت للكبده حبايب قلبي. بجد بتخليها طعمها في مكان تاني خالص، بجد تحفه واحسن من المطاعم. وحاجه نظيفه بقى في بيتك كده، وعاملاها كده لاولادك، حاجه جميله بجد.